تحت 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 تحت. تحت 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 تحت. بأي وقت انت تتعشى؟ أي وقت؟ نفس الوقت. نفس الوقت؟ الوقت الصحيح. ايه. اللي يستفاد منه الطير وانت ترتاح. من 10 الصبح ل 12 بالليل، هاي الساعتين. ليش؟ علشان طول النهار يظل يتحرك والفرخه مالته موجودة يزقها وينهضم الاكل بصورة صحيحه. بالليل الانسان هذا وقت متاخر على مودك انت انا اجلت الشيء. هذا راح ياكل راح ينام، راح يظل بالليل نايم، الاكل راح يظل بحاصرته، ماكو حركة حتى ينهضم. يعني فد موضوع يعني فكري، يعني واحد يعني معلومات يستفاد منها. بالنهار يظل يتحرك الطير على مود شكو اكل عده يهضمه يروح. بالنهار راح يظل نايم هنا. فالحركه شلون واحد ياكل وينام، يقول لك العشاء مو زين، هذا نفس الشيء. هذا هم عندكم هيجي شيء؟ موجود. ذيل حلقة وذيل، هاي الأنثى مالته.